اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. شوف بلايص جديده من الكور ديال لوبتيك جيومتريك. هذا يكون هو اول فيديو اللي غنشوفوا فيه كيلكو ديفينيسيون لي زونيتي ولا جينيرالمون لي نوسيون دو باز باش نفهموا لوبتيك جيومتريك. الوغ بعدكم غير تبعوا معايا الفيديو الاول وغنديروا ان شاء الله دي فيديو على لوبتيك جيومتريك غيكونوا كافيين باش تشوفوا كاع لي كا ديال لوبتيك جيومتريك باش تفاليديو وعلاش لا باش تمونسيونيو. الوغ ابخي هاد البلايص هادي غندير دي فيديو على ليكزيرسيس ديال لوبتيك جيومتريك. الوغ ما عليكم غير تابوناو في لاشين باش يوصلكم كاع لي فيديو اللي ماجيين. اذا نبداو على بركه الله. اول حاجه لي ديفينيسيون. Pour définition de l'optique géométrique, c'est une étude de la propagation de la lumière. alors شنو باغي يقصدو هنايا هو انه لوبتيك جيومتريك كنعتمدوا فيها على دراسه انتشار الضوء. الوغ هاد الكور هذا كاع لي غولاسيون ديمونستراسيون اللي حنا كنهتموا بهم هما عندهم علاقه بانتشار ديال الضوء. Et pour les unités اللي غنشوفوهم ضروري غيكونوا في كاع لي غولاسيون ديجا شفناهم في البكالوريا اولا جينيرالمون الثانوي، ولكن ما فيها بس انا نذكروا بهم باش نمشيو في الكور مزيان. الوغ اول حاجه هي لامدا لا لونغور دلوند. هذه هي لا ديستانس اللي كنشوفوا هنايا كتكون من قمه الموجه الاولى الى قمه الموجه الثانيه. هذه هي لا ديستانس ولا لا لونغور دلوند كتكون بالمتر. puis on a la période temporelle اللي بالسكوند حتى هي باش نخرجوها من الشكل كنشدو من القمه ديال الموجه الاولى الى القمه ديال الموجه الثانيه. هذا الزمن المستغرق باش توصل الموجه من القمه الاولى للقمه الثانيه هي اللي كنقولها البيريود تومبوريل اللي كتكون بالسكوند. الا لاحظتوا هنايا كاين السكوند هنا كاين المتر، هادشي باش كنميزو بيناتهم. والعلاقه اللي كتجمع بيناتهم كما كنعرفوا حنا ديجا انه لا فيتاس est égale la distance d sur le temps t. ولكن في الكور ديالنا ديال لا لوميير ولا لوبتيك جيومتريك ما عندناش حنا دي و تي، عندنا بلاصتهم بلاصه دي عندنا لامدا وبلاصه تي لو طون عندنا لا بيريود. الوغ غنعوضوها اللي غيعطينا لامدا سور تي. الوغ هادي هي اول علاقه اللي خصنا نعرفو في لوبتيك جيومتريك. بوي قلنا الفريكونس اللي بالهرتز كنا كنشوفوه باف، دابا في السوب غنشوفوه نو كتكتب نو بجوجهم بحال بحال حتى هو لا فريكونس اللي عندنا. لا فريكونس est égale à nu qui est égal 1 sur t. alors de 1 et 2 غنلقاو العلاقه التاليه وانه لا فيتاس est égale lambda في nu. puis on a la vitesse dans le vide qui est égale 3 fois 10 moins 8 mètres par seconde. هاد السرعه هادي عندها فالور فيكس ما كتبدلش في الفراغ اللي حتى هي est égale c lambda 0 sur t. اذا هنايا يكونوا وصلنا لجوج علاقات، هو انه السرعه في الفراغ est égale lambda 0 sur t والسرعه العاديه اللي est égale v est égale lambda sur t. puis on a l'indice de réfraction. l'indice de réfraction عنده علاقه il est égal n est égal c sur v. عندنا c est égal lambda sur t و v est égal lambda sur t0. alors غنعوضو غنلقاو n est égal lambda 0 sur t على lambda sur t. غنختزلو بالتي هنا و التي هنا اللي غيعطينا n est égal lambda 0 sur lambda. alors هنايا غير اختزلنا لا بيريود عطاتنا هاد العلاقه هادي. دونك هاد العلاقه هادي خصنا نكونوا حافظينها بار كور que n l'indice de réfraction est égal lambda 0 sur lambda. alors هنا عندنا دو ريلاسيون n est égal su sur v et n est égal lambda 0 sur lambda. اخر حاجه عندنا هي l'énergie du photon. عندنا E est égal l'indice de réfraction fréquence. alors n fois f ou est égal n fois nu حيت عندنا f هي nu. إذن تاني حاجة نشوفو هما les sources de lumière. on a deux types de sources de lumière, la source primaire et la source secondaire. pour la source primaire de la lumière émet de la lumière lampe soleil et bougie. ce sont des exemples. بحال شنو بنقصدو هنايا وانه مثلا هنايا تشوف معايا في الصوره عندنا واحد السورس اون لامب مثلا عطاتنا واحد اللوميير اللي دايز هنايا. هذا اللي كيشوفو هذا السيد هذا كيشوفو مباشره
الوغ هذا واحد السورس بريمير هو اللي كنشوفو فيه اللوميير ديالنا مباشرة بدون تدخل ديال شي سيستيم اخر. غنشوفو السورس سكوندير وغنفهمو الاختلاف بيناتهم. Pour le source secondaire, il réfléchir de la lumière. Exemple, un miroir. Alors غناخدو un autre exemple باش نفهمو مزيان. هنا عندنا واحد السيد واحد الميغوار واقفة اون فاس معاه كيشوف اللوميير جاي منها، ولكن في الحقيقة هاد الميغوار هادي كتلعب واحد لانترميديير اونتر لا لومب اللي جاي السورس ديالها الحقيقي اللي جاي منها اللوميير لو فري لوميير، هو كيشوف غير من هاد لانترميديير هذا. الوغ الفرق اللي كاين ما بين السورس بريمير والسورس سكوندير هو اننا في السورس بريمير كنشوفو الضوء مباشرة من لا سورس ديالو، عكس ذلك في السورس سكوندير كنشوفوه اترافير لانترميديير اللي عندنا هنا هو الميغوار. كنتمنى تكون هاد النونسيون هادي مفهومه مزيان باش نمروا لي تيب دي ميليو. الوغ بور لي تيب دو ميليو عندنا اول ميليو هو الميليو ترونسبارون اون فوا نيتمون اترافير. شنو كنقصدو هنايا هو انه في الميليو ترونسبارون الا مر الضوء منه كنشوفوه مزيان نيتمون. اكزومبل عندنا هاد السيد واقف هنايا، غناخدو هنايا واحد الفير، هنا عندنا اون لومب اللي كتضرب اللوميير في الفير. الوغ هاد الفير هذا يليس باسي لي لوميير باش هاد لومب هذا يشوفو. الوغ هاد الفير هذا نعتبروه سي ان ميليو ترونسبارون. لو دوزيام ميليو عندنا لو ميليو اوباك. غناخدو نفس اكزومبل الحاجه اللي غنبدلو هو السيستيم. غناخدو هنايا ان مور واحد الحيط واقف هنايا. الوغ لا لومب هاي هنايا كتطلق اللوميير، ولكن حيت هذا ميليو اوباك ما كيخليناش هذا الراجل هذا يشوف هذاك اللوميير. كنتمنى هاد لي زيكزامبل يكونوا كيوصلوا لكم معلومه مزيان. Pour le troisième milieu, c'est le milieu translucide. Il laisse passer la lumière, mais il ne voit pas à travers. Alors هذا كيجمع ما بين الميليو الاول والثاني. هذا قال لك كيخلي اللوميير يدوز ولكن ما كنشوفوش داك اللوميير منين جاي. اكزومبل ديال واحد المور ديال الثلج واقف هنايا. الثلج كيخلي لنا انه داك اللوميير يدوز ولكن ما كنشوفوش السورس ديالو منين جاي، كيكون مبهم. كنظن ان هاد لي زيكزامبل هادو غيكونوا كافيين باش تقدروا تفرقوا ما بين لي 3 ميليو، وهاد لي 3 ميليو كيتحطوا في ليكزامان. الوغ il faut bien le compris. الا ما فهمتوش غادي تعاودوا ترجعوا شويه وغادي يبان لكم مزيان. ندوز دابا لا تروازيام شوز سي لي سيستيم اوبتيك، تا هما مهمين بزاف وكيتسولوا عليهم في ليكزام و لي كيسيون دو تي دي. Alors pour le système optique, c'est les milieux transparents caractérisés par des indices de réfraction n. n est égal lambda 0 sur lambda et est égal c sur v. Alors il est caractérisé par des indices de réfraction n différents, séparés par des dioptres. Alors شنو بغيت بهذا التعريف هذا هو انه le système optique هو واحد الميليو شفاف ترونسبارون كي كاركتيريزي باغ واحد لانديس دو ريفراكسيون ديفيرون. هاد لي دو ميليو كيكونوا عندهم واحد لانديس دو ريفراكسيون ديفيرون سيباري بواحد الديوبتر. الوغ غنشوفو هنايا ليكزامبل. هنا عندنا واحد السورس جاي من هنايا، هنا عندنا ان ديوبتر. هاد الميليو هذا يكون عندنا هو لير، و لير ديما كيكون لانديس دو ريفراكسيون ديالو ايت ايغال ا 1. On a ici un dioptre. On a un autre indice de réfraction اللي ما عرفناش مجهول qui est différent à 1. Alors il جاي واحد اللوميير ديالنا من اللومب غيضرب في داك الديوبتر. عندنا 3 كا، يا اما غيمشي مباشره كما جا، هذا او كا او عندنا ان ايتيغال 1. هنا في هذه الحاله ديالنا حيت ديفيرون 1 ما غاديش يمشي مباشره. الوغ يا اما غادي يتجمع لوميير ديالنا اولا غادي تشتت. الوغ شنو بغينا نقصدو هنا في ليكزامبل هو انه السيستيم اوبتيك هو واحد السيستيم اللي كيخلي اللوميير ديالنا كيبدل المنحى ديال الانتشار ديالو. سي فاسيل. Maintenant on va voir les faisceaux lumineux. Il y a 3 types: divergents, convergents
اي باراليل. كما كنشوفوا هنا في الصوره هو انه ديفيرجون كيكون سورس عباره عن نقطه، اللوميير كيبقى غادي وكيتشتت. الوغ هنايا عندنا الفويون ايسي اللي كيشوف الضوء كيشوف من هاد الجهه مشتت. شنو كنقصدو هنايا؟ مثلا عندنا اون لامب ايسي، واحد المصباح كيطلق الضوء. الوغ هاد المصباح هذا كيكون عباره عن منبع نقطي، فاش كيطلق الضوء في البيت كيطلقو مشتت في كاع الاماكن. الوغ كيكون هكا. الفويون عندنا ايسي كيشوف الضوء مشتت في البيت كامل، وفي الحقيقه راه جاي من اون لامب اللي عباره عن نقطه. بوي اون كونفيرجون اللي هو العكس تاع ديفيرجون. عندنا السورس لوميير جاي منه مشتت ولكن كيتلاقى في نقطه واحده. اكزومبل مثلا عندنا واحد الليزر، داك الليزر اللي كيكون فيغ كيكون كبير، كيجي منه لوميير مشتت ولكن كيتلاقاو في الاخر في نقطه واحده، كيعطينا نقطه واحده. الوغ هذاك الفويون اللي كيشوف هنايا كيشوف غير نقطه واحده هنايا، وهو في الاصل انه داك الضوء جاي مشتت. هي تروازيام تيب سي باراليل. الوغ لوميير كيما كيجي من السورس كيبقى غادي نيشان كيما كيشوفو الفويون. جيسبر هاد البارتي هادي تكون مفهومه مزيان، حيت هادي راه غادي يحتاجوهم، حيت هاد لي نوسيون دو باز غادي نحتاجوهم في كاع ليكزارسيس من في الفيديوهات الماجيين. ان شاء الله في الفيديو الماجي غنشوفو لي لوا دو سنيل ديكارت